السلام عليكم. هذه اول فيديو غنديرها في 2019 ابري تقريبا واحد بلوس كو 20 جور دو مالادي. فاتيك توتال دابا شويه الدرسه باقا منفوخه مي هاد البيريود اللي جلست سا ما بيرمي دو ريفير مون بلان ولا ان فيت ماشي ريفير سي فاليدي مون بلان نشوف شنو شنو ما درت دوبوي 2012 اي نشوف ندوز لا دوزيام بارتي اي ابري لا دوزيام بارتي ان شاء الله. مي لو سوجي ديال هاد لا فيديو ماشي هادشي مي لو سوجي هو انني ملي جلست بديت كنشوف سيرتو مؤخرا لا توندونس ديال موفمون ديال لي رابور اللي واقعه دابا ولي كلاشات اللي دايزين بيناتهم. او فيت المشكل هو ان كتلقى فيديو وصلت دابا 12 مليون ديال لي فيو لي 170 كيلو ابري لي زوتر كلاش اللي جوبو تقريبا لي توندونس طالعين في العشره الاولين هي شي 5 ولا 6 ديال لي فيديو ديال الكلاشات. وبديت كنطرح على راسي واحد الاسئله ما بين الاسئله هو ان كون تو في ان كونتوني دو فالور اسكو غيوصل لهاد لا توندونس سا دو 1 دو لي كومبيتونس نيسيسير باش دير فيديو عرفتي باش تجاوب في 48 ساعه على اون فيديو وتقادها ودير لها المونتاج ودير لها الديزاين ديالها راه سني با فاسيل. Et vraiment, la vidéo, c'est bravo pour le designer, les sub, la bande ou l'affiche ديال 170 كيلو, c'est top. يعني ce n'est pas facile باش أن يكون عندك هذاك la compétence de développer هذاك النيفو. Plus les tracks, plus le montage, plus, je suis pas connaisseur tellement في la musique. Et المشكلة ملي كتلقى لو كونتوني كتلقى كلاشات سبان الوالدين. علاش هادشي كامل مزيان كلاشيو دايوغ هادشي ماشي جديد يعني من سوق عكاظ كانوا الشعراء كيجيو بيناتهم وكل واحد كيجاوب الاخر. دابا كاينين حتى احواش اللي كتمشي مثلا الجبل في الشلوح كتلقى الناس كل قبيله مع قبيله كيفاش كيكلاشيو بعضياتهم بلو تيرم ديالهم. وملي كتشوف هادشي كامل كتقول اوكي شنو هي لا فالور اجوتي شنو غيتزادنا عند هاد الشباب. اي دايوغ انا دابا نهضر على 97 98 99 ملي كان البولفار يلاه بدا البولفار ولا كانوا لي كومبيتيسيون ما بين لي زونيفرسيتي في لا ميوزيك كان توتال اكليبس اندرغراوند لي جروب قدام كتلقى الناس خدامين كيتعاونوا بعضياتهم كيديفلوبيو ملي كيكلاشيو افيك ان نيفو طالع. اي او ميم طون دابا راه تبارك الله سون دي انجينيور ولا كل واحد فين واصل يعني كاين الفن بين قوسين وكاين ديفلوبمون ديال لا باسيون ديال لا بيرسون كي ديفلوبي واحد دي تكنيك في انسترومون ولا كي ديفلوبي واحد لي كومبيتونس بلوس كاينين اللي عاوناتهم باش انهم يديفلوبي لونغلي ديالهم كاين اللي عاوناتهم باش يلقاو دي زوبورتونيتي كاين اللي عاوناتهم باش يلقاو خدمه كاين اللي عاوناتهم باش يمشيو في الكوتي كولتوريل اي في المعرفه ديالهم ديفلوباتهم باش يلقاو لي ريزو اخرين. مي ملي كتشوف هادشي اللي واقع كتقول اوكي هاد لا جينيراسيون شنو هو لو ميساج كون فو بارطاجي افيك سيت جينيراسيون. اي كتبدا تطرح على راسك كتقول كونكريتمون بارلون شكون اللي كيجيري راه واحد كيلو و400 غرام اللي كاينه اي سي لا ماس سني با لو بوا لا ماس باسكو لو بوا سي ان فوا جي لا ماس هي اللي كتجيري واحد كيلو و 400 غرام 1400 غرام هي اللي كتجي لي ريكور. هذاك 1400 غرام خاصني نديفلوبيها بان كونتوني دو فالور دونك حتى الا كانوا لي بارول يكونوا مخدومين باش حتى حنا مثلا ملي غنريح مع ولدي ولا مع بنتي غنقول لهم فوالا هادشي فريمون هي دو لا فالور اجوتي اوكي نقدروا اون بو ديسكوتي سا باسكو ماشي مشكل. الاختلاف لا يفسد في الود قضيه. واش قالوا الناس قدام قال لك العداوه ثابته والصواب يكون يعني خاص الصواب اي كوميم كاين راه كيف ما كيقول واحد المثال ما شافوهمش ملي شفروا وسمعوهم ملي تخاصموا ملي بغاو يفرقوا اي سا سني با بيان دو تو. الوغ سيل فو بلاي ديزولي عاودوا قادوا المسائل بيناتكم قادوا لنا ان كونتوني دو فالور واخا حتى تبعنا شي حاجه وتصنتنا غنكونوا بعدا او موان بين قوسين تمزكنا يعني نرجعوا شي حاجه دو فالور يعني كيلكو شوز دو كومبيتون. اما باش تبقاو غير المعيور والسبان كوم سا مالوغوزمون خص تطلع النيفو شويه سا دو 1 دو خصها تكون الخدمه دو باز. شنو الخدمه دو باز ملي غتجلس اوكي شنو هو لو بروبليم سي لا ديفينيسيون دو بروبليم علاش جا لو بروبليم كيفاش جا لو بروبليم
شنو هو لوبجيكتيف شنو هو من بعد ملي غنديفلوبي ليماج دو مارك ديالي راه يجوني دي وحدين اخرين ا نيفو انترناسيونال اسكو جو سري كومبيتون pour aller avec le même rythme de l'international sinon راه كان غير البوز كتطلع البوز والنهار اللي كتجيك الفرصه اولا بمصطلح الزنقه الهوته وما كتستغلهاش تماش كيولي لك كتولي لك اللي حرج الجمل دكو شنو هي اللي حرج الجمل دكو هو ان الجمل العفطه ديالو كتدك ملي كيمشي يحرت كيعاود يدك ما كتصدقش مزيان دونك دوكو s'il vous plaît développer un petit peu de compétences développer un petit peu de contenu خليو شي حاجه اللي تبارطاجا مع لا جونيس اللي ديفلوبي انكور بلوس النيفو ديالها وتوصل شي نيفو مزيان اي دو بريفيرونس بلا تخسر الهضره نتصنتو ونشوفوا شي حاجه دو فالور شي حاجه اللي فيها لا كرياتيفيتي نقولوا واو هاد الناس صرعوا خدمتهم اي سي كلشي هادشي سي بور ترافاي نوتر ماروك بور ترافاي نوتر ايماج اي برافو بور الخدمه اللي كدار باسكو راه واخا الناس اللي في لا كولتور ولا الناس اللي كيديروا لو كونتوني ولا هادي جو سي دو كوا جو بارل جو سوي فورماتور je suis physicien de formation باش تخدم لهاد النيفو اللي باش توصلوا نتوما سي فريمون سي لا مير ا بوار باسكو on ne sait pas communiquer mais bravo pour vous vous savez trop bien communiquer pour توصل التوندونس الاول ولا السادس ولا السابع سي با دوني ا تو الموند السلام عليكم الله يعاون